السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى أن تكونوا في أفضل الأحوال. في هذا الفيديو سوف نبسط هذه الكتابات simplifier ces écritures التي فيها الجذور المربعة. عملية التبسيط تعتمد على المربعات الكاملة. المربع الكامل هو مثلا أن نجد وسط الجذر 4، كي أقول مثلا جذر 4 هو 2 أس 2، هكذا جذر 2 أس 2، كي أقول 2. مثلا وسط الجذر أجد 9 التي هي جذر 3 أس 2، كي أكتب 3. دائما أزيل الجذر مع المربع. مثال آخر، مثلا جذر 25 سوف أقول هو جذر 5 مربع، وأقول عندي 5. هذه الطريقة التي سنعتمدها. كتابة أ، إذن 2 جذر 20 سوف نفكك ما وسط الجذر. 20 هي 5 في 4 ناقص جذر 45 هي 5 في 9، ثم جذر 125 نفككه، هو 25 مضروبة في 5، أو أقول 5 في 25، نفس الشيء. الآن الجذر يوزع على 5 و4، إذن جذر 5 لوحده مضروب في جذر 4 لوحده ناقص بنفس الطريقة جذر 5 في جذر 9 زائد جذر 5 في جذر مربع 25. 2 جذر 5 جذر 4 هي جذر مربع 2 أس 2. بنفس الطريقة جذر 5، إذن هنا 4 مربع كامل، 9 أيضا مربع كامل، أكتبه هو جذر مربع 3 أس 2 زائد جذر 5 25 مربع كامل، سأقول 5 جذر 5 أس 2 يساوي الجذر مع المربع، الجذر مع المربع. سوف أكتب 2 في جذر 5 في 2. هنا جذر 5 مضروبة في 3، هنا جذر 5 مضروبة في 5 يساوي. من الأفضل أن نضع 2 هنا على اليسار، إذن 2 في 2 4، نقول 4 جذر 5 ناقص هذا الناقص هنا 3 سوف أضعها في البداية، أقول 3 جذر 5 زائد كذلك 5 سأضعها في البداية 5 جذر 5. 4 جذر 5 ناقص 3 جذر 5 يعني 4 ناقص 3 1. واحد ماذا؟ 1 جذر 5. إذن هذا الفرق هو جذر 5 واحدة، سأضيف له 5 جذر 5 التي هي 6 جذر مربع 5. نمر الآن للكتابة الثانية. ب 7 جذر مربع 3 ناقص 3 جذر مربع 48 زائد 5 جذر مربع 12. إذن سوف نبحث عن المربع الكامل هنا. 7 جذر مربع 3 سوف أعيد كتابتها ناقص 3 مضروبة في، إذن جذر 48 سأفككه. نعرف أن 48 هي 12 في 4، إذن هذا مربع كامل. ولدي 4 هنا، يمكن أن أقول أن 12 هي 3 في 4، كذلك مع هذه 4 سوف أقول عندي 3 في 16، إذن 3 في 4 أس 2 يعني 16. إذن عوض أن أشتغل بهذا الجداء سوف أشتغل مباشرة ب3 جذر مربع 16. إذن سوف أقول جذر 16 في 3 زائد 5 جذر مربع 12 هي 4 في 3. الكل يساوي 7 جذر مربع 3 ناقص 3 جذر 16 لوحدها وجذر مربع 3 لوحدها زائد 5 عدد صحيح جذر مربع 4 لوحدها وجذر مربع 3 لوحدها يساوي 7 جذر مربع 3 ناقص 3 جذر 16 هو جذر 4 مربع مضروبة في جذر مربع 3 زائد 5 جذر مربع 4 هي جذر مربع 2 الكل أس 2 في جذر مربع 3. إذن هنا لدي ناقص وهنا لدي زائد. إذن 7 جذر مربع 3 لن تتغير ناقص سوف أزيل جذر مع المربع
تبقى 4 مضروبة في 3 12. 12 جذر مربع 3 زائد، سوف أزيل الجذر مع المربع، تبقى 2. 2 في 5 10. 10 جذر مربع 3. سوف أجمع الأعداد الموجبة أولا، هي 17 جذر مربع 3 ناقص 12 جذر مربع 3. دائما سوف أحصل على جذر مربع 3، لكن 17 ناقص 12 هي 5. نمر للكتابة السي. سوف أحاول أن أفكك ما وسط الجذر، جذر 96. سوف أحاول أن أجد مربعا كاملا. سوف أتأكد من أن 16 مضروبة في عدد ما يعطينا 96 فقط، لأن 16 مربع كامل. إذا هذا العدد 6 أعطتني 6 ربما 36. إذا 6 في 6 36، و6 في 1 6، و3 9. إذا هذا هو التفكيك الذي أبحث عنه. سوف أكتب هنا جذر مربع 16 في 6 زائد 2 جذر مربع 6 ناقص 2 جذر مربع 24 هي 8 في 3 وهي 6 في 4. إذا الكتابة التي فيها مربع كامل هي الثانية، لأن 4 مربع كامل، لأن 4 هي 2 في 2. لكن 8 و3 ليست مربعات كاملة، إذا سوف أعتمد هذا التفكيك الثاني. 4 مضروبة في 6 ناقص 3 جذر 54 هي 6 في 9، و9 مربع كامل. أضع جذر كل عدد على حدة، جذر مربع 16 وجذر مربع 6 زائد 2 جذر مربع 6 ناقص 2 جذر مربع 4 في جذر مربع 6 ناقص 3 جذر مربع 9 لوحدها في جذر مربع 6 لوحدها. جذر مربع 16 هي جذر مربع 4 مربع مضروبة في جذر 6 زائد 2 جذر مربع 6 ناقص 2 جذر مربع 4 هو 2 أس 2، يعني جذر 2 أس 2 في جذر مربع 6 ناقص 3. 9 هي 3 مربع، إذا جذر 3، وهنا أكتب مربع الكل في جذر مربع 6. فقط أبسط مرحلة بمرحلة. إذا جذر مربع 4 سوف أزيل الجذر مع المربع، يبقى 4 يضرب في جذر 6. إذا لا داعي أن أكتب هكذا، أنا سوف أكتب 4 جذر 6 مباشرة زائد 2 جذر مربع 6 ناقص، هنا الجذر سوف أزيله مع المربع، 2 في 2 4، 4 جذر 6 دائما جذر مربع 6 ناقص هذا الجذر مع المربع أزيله، 3 في 3 9، و9 تضرب في جذر 6 هكذا. إذا سوف أجمع الأعداد الموجبة لوحدها والسالبة لوحدها، ثم أجمع عدد سالب مع عدد موجب. إذا 4 زائد 2 6. 6 ماذا؟ 6 جذر مربع 6. هنا ناقص، يعني هنا المجموع عدد سالب. أقول 4 جذر مربع 6 ناقص 9 جذر مربع 6. سأجمع 9 و4 وأضع لهما إشارة ناقص. إذا 9 زائد 4 13، أقول ناقص 13 جذر مربع 6. هنا لدينا مجموع عددين بإشارة مختلفتين. إذا 6 موجبة و13 سالبة. إذا 13 هو الأكبر، أنا أقارن العددين دون إشارة. إذا هذا الأكبر أضع إشارته في النتيجة هنا، وأقول 13 ناقص 6 تساوي 7. إذا ناقص 7، 7 ماذا؟ 7 جذر مربع 6. نمر الآن للكتابة دي. سوف أحاول أن أفكك ما وسط الجذر باستعمال المربع الكامل. إذا 2، نعلم أن 32 هي 4 في 8، هذا مربع كامل. وأفضل منها أن نقول 16 في 2. إذا أحاول أن أجد المربع الكامل الأكبر، إذا 16 أفضل. إذا أكتب 16 ضرب 2 ناقص 3 جذر مربع تفكيك 50
بالضرب يعطينا 5 في 10. ليس لدي مربع كامل لا في 5 ولا في 10، ولكن لدي 25 مرتين. إذا 25 هي 5، هذه هي 5 مربع. إذا سأستعمل التفكيك الثاني، 25 في 2 زائد 6 جذر مربع 8 هي 4 في 2. أفصل كل جذر على حدة. جذر مربع 16 لوحده، جذر مربع 2 ناقص 3 جذر مربع 25 في جذر مربع 2 زائد 6 جذر مربع 4 في جذر مربع 2 تساوي 2. إذا جذر مربع 16 قلنا هو جذر مربع 4 أس 2 مضروبة في جذر مربع 2 ناقص 3 جذر مربع 5 مربع، يعني 5 أس 2 هي 25 في جذر مربع 2 زائد 6 جذر مربع 4 هي جذر مربع 2 أس 2 جذر مربع 2. الآن سوف نبسط. دائما الجذر مع المربع أزيله. الآن سأبسط. دائما أزيل الجذر مع المربع. أصبحت عندي 2 مضروبة في 4. إذا أصبح 2 مضروب في 4 8 جذر 2 مربع ناقص الجذر مع المربع تبقى 5. إذا أقول 5 في 3 في جذر 2، يعني 15 جذر 2 دائما مع الإشارة التي تسبق، زائد 6 مضروبة في 2 12 جذر مربع 2. أجمع الأعداد الموجبة لوحدها ثم أطرح ناقص 15 جذر 2. إذا 8 زائد 12 20 ماذا؟ 20 جذر مربع 2. إذا هذه هي الأعداد الموجبة ناقص هذا العدد السالب 15 جذر مربع 2 بإشارة ناقص. هنا لدي إشارتين مختلفتين، سألجأ لعملية الطرح وأضع إشارة العدد الكبير دون إشارة. إذا قارنا 20 مع 15 ف20 هي الكبيرة، إذا 20 لها إشارة موجبة، سوف يكون الجواب موجبا. ثم أقول 20 ناقص 15 هي 5 جذر مربع 2. والآن أعزائي أنهينا إنجاز هذا التمرين. قمنا بتبسيط هذه الكتابات الأربع بالاعتماد على المربع الكامل. أشكركم جزيل الشكر على متابعتكم وتشجيعكم المستمر. اضغطوا زر الإعجاب من فضلكم، وإذا كنتم لأول مرة تتعرفون على القناة اضغطوا زر الاشتراك كي يصلكم كل جديد. أترككم في رعاية الله وإلى اللقاء.